Yeah, I'm so faithful. منذ أيام غادرنا عمود من أعمة الزجل اللبناني هو الشاعر موسى صغيب اللي كلنا بنحبه طبعا سوري زغلول الدامور اللي هو جوزيف الهاشم وهيدا الرجل طبعا ما فيش حدا بلبنان ما بيحبه وما فيش حدا ما حضرش حفلاته وتمتع بصوته الجميل الصوت العندليبي الحلو فلذلك أنا اليوم ممكن ما سمعكم من أشعاري حسمعكم قصيدة لزغلول الدمور إحياء لذكرى هي قصيدة غزل لأنكم معودين كلكم على شعري غزلي أنا لا بعدني جاي هلا والدكتور حسن بيقول لي جبتي لنا قصيده غزليه طبعا حسن معود فينا ايه ما هو غذاء الروح الغزل صدفي التقوا بعيوني صدفي التقوا بعيونها عيوني صدفي التقوا بعيونها عيوني وعلى البيت من غير وعد عزموني وقلبي فلت مني وسبقني وطار ودامعي عالدرب دلوني ولحقت قلبي وعملت مشوار ولحقت قلبي وعملت مشوار عبصات جانح ريح مجنوني ومن غيرت عليها خيالي غار وتحارب جنوني مع جنوني وصلت ولقيت القلب محتار وصلت ولقيت القلب محتار والعازمتني مقدر فنوني واحلى ايادي تحترق بالنار عبابها دقيت بشفوني وسمعت صوت بيشبه الاوتار وسمعت صوت بيشبه الاوتار حرك شعوري وفيق ظنوني وقالت اهلا ودخلت عالدار وعيونها بديو يحاكوني والشعر يلي بلا انوار من عنبر كوانين مشحوني وجبين طافح بالحلا فوار وجبين طافح بالحلا فوار خلى عقول الناس مفتوني والحاجبين الجار حد الجار والحاجبين الجار حد الجار سيفين بالحدين ذبحوني وجوز الحلق جوز الحلق عائدنتين صغار من الجرح بعد الذبح شفيوني وخدين مثل الزنبق بنوار وخدين مثل الزنبق بنوار اكثر ما بدي عطر عطيوني اللي بيشوفهم بيقول جوز قمار اللي بيشوفهم بيقول جوز قمار جاعوا طلبوا الاكل والموني وشفاف حمرا بيذكروا الخمار وشفاف حمرا بيسكروا الخمار من فرد نقطة خمر سكروني مش مشكلة يلا بدي شكل انه الخمر هلا طب نعم الخمر هسه لا طول بالك هلا في احسن وشفافها تعمشقوا عشوار وشفافها تعمشقوا عشوار وقالوا ما راح فيهن يقطفوني وسنان شال الفل منها زار بيضة بلون العاج مدهوني والعنق مثل الخيط على البيكار والعنق مثل الخيط على البيكار مسكوب ولا ورقة ولا معجوني والصدر من أتقل وأغلى عيار متحف درر وكنوز مدفوني ما بقول بالك بعد كثير هلا ورمانتين بيبهروا الانظار هلا انت انبسطت هاي عجبتك ورمانتين بيبهروا الانظار وعالصدر يا ريتن يقبروني ايه وعالخصر عيني بتحسد الزنار وعالخطر عيني بتحسد الزنار لو مطرح الزنار حطوني تا كنت اكشف بقوة الاسرار ومعليش لو مجنون عدوني يا ناس هيدي اللي جرى والصار وتتصدقوني وتتعذروني روحوا معي عبيتها شنهار وتفرجوا على محاسنها من بعد
ومن بعدها بنضل في ونضل في كنعاء الاب اعذروني. هي متزوجه؟ ما بعرف هلا بمناسبه عيد الحب طبعا لازم تجيبوا ورد كلكم لنسوانكم، لما اجيب ورد مش حيتعشى بالبيت عشاء طيب، انتبهوا. فقصيدي كتبتها من 20 سنه تقريبا وعزيزي على قلبي كثير، فهقول لكم اياها بمناسبه عيد الحب. يا ريت الحب ما خبط عبابي، يا ريت الحب ما خبط عبابي، ويا ريت الخمر ما تعبى بخوابي. انا سكران من غمزه عيونك، ولد زعلان من حضره جنابي. انا سكران من غمزه عيونك، سحر جذاب خبيته بجفونك، وسرقت النوم من عيني يا شاطر، وصار العمر عغيابك سرابي. سرقت النوم من عيني يا شاطر، انا سهران على الشباك ناطر، دا تمرق بس وتلوح بايدك، وهيدا صلح ما بده عتابي. دا تمرق بس وتلوح بايدك، كلمه واحده تقلي بريدك، بقفل الشباك وبعدي لجوا، وبترك صورتك بين الهدابي. بترك الشباك وبعدي لجوا، بدلع مدروس من تخطيط حوا، خساره الفردوس لادم ما كفت، رجع يخرب على عشه الغرابي. خسارة الفردوس لآدم ما كفت، من كتر وصفها الأقلام جفت، خد الدرس يا شاطر وافهم، وكفى تجريح بأغلى حبابك.